واحد المساله ولات كتبان نهار على نهار ان روسيا والصين متفقين وما متفقينش على اي حاجه. الصين وروسيا باغيين يبدلوا النظام العالمي اللي تزادينا وخلقينا فيه واللي من ديما كنشوف بغاو ينهيو الهيمنه الامريكيه. قال لافروف عقب لقائه نظيره وانغ يي ان بلاده والصين تعملان على انشاء نظام عالمي جديد عادل ومتعدد الأقطاب. لا حدود للتعاون بين الصين وروسيا، ولا حدود لجهودنا في تحقيق السلام وحماية الأمن ومعارضة الهيمنة. كلهم عندهم القنابل الذرية، كلهم عندهم القنابل النووية، كلهم عندهم عسكر واعر، كلهم عندهم أسلحة جد متطورة، ولكن أمريكان فايتهم بسلاح واحد واللي الصين وروسيا بغاو يحيدوه لها ويضربوه به، اللي هو العملة الأمريكية الدولار. واش هادشي جديد ولا كانوا كيخططوا ليه؟ واش بغاو يضربوا الدولار دابا حاليا ولا كان مخطط قديم جايين به؟ واش روسيا والصين فاهمين باش يحيدوا الدولار؟ وها علاش اهم مصادر القوه الامريكيه الحاليه هو الدولار. You know, for years treasury secretaries have said that a strong dollar is in the best interest of the US economy. الصين كتحاول ترجع الجولد ستاندار والتعامل بالذهب من حيدته امريكان في السبعينات. شنو كيعني هادشي؟ كيعني ان جميع العملات العالميه مرتبطه بالدولار وماشي بالذهب، وهادشي اللي كيخلي الدولار قوي وامريكا قويه بزاف. الصين كتمتلك ثلثين ديال الذهب في العالم، وبوتين من هجم على اوكرانيا من 2014 هو كيشارجي الخزائن ديالو بالذهب. هل تلجأ موسكو إلى مخزونها الاحتياطي الكبير من الذهب لمواجهة العقوبات الغربية؟ من الأزمة الأوكرانية اللي دازت من 2014 من خدات روسيا شبه جزيرة القرم، وبوتين كيعمر في الخزائن ديالو بالذهب. صحيفة ديلي تلغراف قالت إن إيداعات البنك المركزي من الذهب ازدادت ب4 مرات منذ عام 2010، وقد شكل ذلك ما أسمته بصندوق حرب. دونك كان كيوجد لهادشي اللي جاي، يعني هذا مخطط طويل. اسمعوا معايا مزيان الاخوان باش تعرفوا القضيه حامضه. من 2015 اليوم زاد 576 طن في الخزائن الروسيه ديال الذهب، 576 طن باش يوصل الاجمالي ديال الخزائن الروسيه الحاليه ديال الذهب ل 1857 طن، كلها فيها 1857 طن. ومن 2015 اليوم زاد 576 طن، يعني كيوجد الخزيت. نزيدو نبسطوا الاخوان علاش كاين هاد الهيمنه ديال الدولار باش تفهموا كلشي فهم. بغيت انا اللي كيتفرج في هاد لا فيديو كلشي فهم، اللي عنده باك بلس 20 واللي عنده باك موان 20 بغيتو يفهم هادشي اللي كنقول. غنرجعوا شويه للور باش تفهموا الهيمنه ديال الدولار عالميا، علاش كلشي كيهضر على الدولار وعلاش امريكان قويه بالدولار. شحال هادي قبل الحرب العالميه الثانيه كان التعامل بين الدول كيكون بالذهب. دوله كتصدر لدوله وكتخلص كتعطيها بانك نوت، ديك البانك نوت بحال اللي قلتي بون، بحال اللي قلتي بون كتعطيه ليك البنكه ديال الفلوس اللي مرتبطه بالذهب، وحتى كيسالي العام وكيصفيو حساباتهم بالذهب، ودوله كتصيفط لدوله اخرى الذهب. المغرب بغى يشري من عند الشينو كيبقى يعطيها في لي بانك نوت، كيتبادلوا في دوك لي بانك نوت، وهاد البانك نوت ما يمكنش تخرجها حتى يكون عندك الذهب. هاد البون هذا شنو كيعني؟ كيعني مثلا عطيتك بون فيه 50 طن ديال الذهب، راه يعني عندي 50 طن في الخزائن، ملي غنساليو وانا وياك نجيو نصفيو حسابنا غنصيفط لك 50 طن ديال الذهب الحقيقي. وهاد العمليه هي اللي كتسمى المقصه، وكان ضروري على اي دوله في العالم كتطبع فلوس على حسب شحال عندها ديال الذهب في الريزيرف ديالها. ما يمكنش تطبع فلوس كثر من الذهب اللي عندك. وبالنسبه للاشخاص كيفاش كانوا كيتعاملوا حتى هما بهاد البانك نوت، مثلا انت عندك الذهب كتمشي للبنكه كتحط الذهب ديالك وكيعطيوك واحد البانك نوت، ديك البانك نوت هي كتمشي وتشري وتبيع بها مع التجار ومع الناس في السوق المحلي. بديك البانك نوت كتضمن بانك حاط واحد الذهب عند البنكه. واش فهمتوا الاخوان؟ ديك الورقه كان عندها قيمه مرتبطه بالذهب اللي انت حاط. ومني كانوا حتى الدول كيتعاملوا بيناتهم بالذهب، كان اللي كيصدر بزاف كيكون عنده اوتوماتيكمون الذهب بزاف، والعمله ديالو كتكون قويه بالنسبه للعملات الاخرين. هو اللي كيصدر بزاف، اللي عنده اقوى اقتصاد هو اللي عنده اكبر خزائن ديال الذهب. مورا الحرب العالميه الثانيه كانوا كاع الدول مدقدقين الا وحده بسبب الحرب. كانت اوروبا مدقدقه، اليابان مدقدقه، كلشي عيان. كانت امريكان الاخوانيه اللي كتنتج كلشي، كان الناتج الداخلي الخام ديال العالم، داكشي اللي كينتج العالم باسره كان النص ديالو كتنتجو امريكا. تخيلوا معايا الهيمنه. دونك كانوا الدول كاملين كيستوردوا من امريكان اوتوماتيكمون كيصيفطوا الذهب لامريكا. اذا كانت اكبر خزائن دازوا في التاريخ ديال البشر عند امريكا. دوك البانك نوت ودوك البونات شكون اللي كان يقدر يعطيهم قيمه ولا يهبط لهم القيمه؟ هي امريكا. دونك العالم كامل دار الثقه في هذه القوه العظمى العسكريه السياسيه الاقتصاديه وفي العمله ديالها. ثم جا ريشارد نيكسون الاخوان وقال بان العالم غادي يبدا يتعامل بالدولار على اساس انه ذهب بحالو بحال الذهب، دولار از جود از جولد. ثم العالم ولا كيدير خزائن ديال الدولار في بلاصه ديال الذهب، وهنا تبدل العالم. والصين وروسيا بغاو يبدلوا هذه القضيه بالضبط.
ومنين فاصلوا الذهب على دولار باش يعتقوا ويقويوا الدولار، داروا واحد الطريقه اللي قويه بزاف، داروا واحد التكتيك اللي قويه بزاف واللي باقا شاده لهم الى يومنا هذا، واللي روسيا والصين كيحوموا عليها بغاو يبدلوها. مني ولا العالم كامل كيتباع وكيتشارى بالدولار، كاع البضائع الاخوه الاغلبيه ديالهم كيتباعوا ويتشاروا بالدولار. كانوا بعض البضائع الاخرين اللي تقدر تبيعهم وتشريهم بعملات اخرين بحال اليورو مثلا، ولكن سلعه وحده اللي الامريكان قالت لهم ميمكنش، لا يمكن انها تباع من غير الدولار، وهاد السلعه هي اهم واكثر سلعه كتباع عالميا، هي البترول. النفط والدولار مثل الخبز والملح، علاقتهما الوثيقة ترسخت منذ قيام المملكة العربية السعودية. بين النفط والدولار علاقة وثيقة، علاقة يمكن أن نرد جذورها إلى حين بدأت الولايات المتحدة باستيراد النفط، ويوم بدأ تسعير النفط بالدولار عملة الاحتياط العالمية. ثم داروا واحد الاتفاق تاريخي في السبعينات وربطوا البترول بالدولار، هي فاش تزاد البترو دولار، ومن ديك النهار ما عمر تبع اطرو واحد ديال البترول بشي عمله اخرى من غير الدولار. شخص واحد في التاريخ اللي فكر يديرها هو صدام الرئيس السابق للعراق. فاش دارها الاخوان قال انا غادي نبيع بعمله اخرى من غير الدولار، مورا عام غزاو هجموا عليه ومشى صدام. دونك ما كيضحكوش بهاد القضيه الاخوان، ما تحيدش الدولار من البترول. الا مشيتي تقصتي لهم هادشي غادي يضعف الدولار، غادي ينهار، غادي يضعف الاقتصاد الامريكي وتكون النهايه ديالو. ومني زادوا ربطوا الدولار بالبترول وزادوا قواوه، ولاو جميع الدول في العالم كيتسلفوا وكيقترضوا بالدولار، وهادشي زاد قوه الدولار الاخوان. هادشي اللي عاودت لكم عليه طرا في السبعينات وبقينا غاديين به، وجينا ل 2022 24 فبراير بوتين هجم على اوكرانيا وبدات كتشقلب الدنيا وبدا كلشي كيتخربق لامريكا. بعض الأحداث في التاريخ ما قبلها غير ما بعدها، تطورات متسارعة يعيشها العالم، خارطة جيوسياسية يعاد رسمها، وعالم يعاد تقسيمه. أكبر الكوارث اللي طارين دابا الأمريكان الصين والسعودية كيفكروا يتبايعوا ويتشاراو باليوان الصيني. صحيفة وول ستريت جورنال نقلت عن مصادر مطلعة أن الرياض تجري مشاورات مع بكين لتسعير بعض من صادراتها النفطية باليوان الصيني. وهذه غتكون كارثة عظمى بالنسبة للأمريكان، ما يمكنش تقبلها نهائيا، هذه ما فيهاش النيغوسياسيون. كنشوفوا ثاني أكبر منتج ديال البترول عالميا وأول منتج ديال الغاز عالميا فلاديمير بوتين وروسيا باغيين يتخلصوا بالغاز ديالهم بالروبل. ودابا حاليا انا كنشوتي لكم هادشي ونايضه قربال عالميه على الغاز، والا مشاو تقبلوا ليه الغاز يقدر يخرج لهم حتى البترول. فيما يتعلق باستخدام الروبل الروسي والروبيا الهنديه في تعاملاتنا التجاريه الماليه، اود ان اذكر انه منذ سنوات عديده بدانا نتحرر في علاقاتنا مع الهند ومع الصين ومع عديد من الدول الاخرى من استخدام الدولار واليورو من اجل العملات الوطنيه. في ظل هذه الظروف اعتقد ان قوتنا ستزداد، وهذا امر طبيعي وواضح، ومن جانبنا سنكون مستعدين لتزويد الهند بأي سلع تريدها. كنشوفوا أن الصين خرجت أول عملة رقمية دولية اليوان، الكريبتو يوان. إذن وفكرة إطلاق عملة رقمية في الصين ليست وليدة هذه الأيام، ولكنها تعود إلى سنوات ماضية من 2014، والصين سوف تقوم بإطلاق اليوان الرقمي. كنشوفوا الناس ولات كتقل الثقة ديالهم من الدولار، كنشوفوا بزاف ديال الأمريكيين وسط الأمريكان ولاو كيشريو الكريبتو بزاف، ولاو كيثيقوا في العملات الرقمية أكثر من الدولار. كنشوفوا روسيا كتستوكي في الذهب، كنشوفوا الصين كتستوكي في الذهب، كنشوفوا أن الدولار كيتجدد يوم مورا يوم. دابا اكبر خزائن ديال الذهب في العالم كاينين في امريكا، وكلشي كيقول ان الصين باغا ترجع الجولد ستاندار، باغا ترجع التعامل بالذهب، حيت هي اللي غتربح. علاش هي اللي غتربح؟ اكبر خزائن حاليا ديال الذهب كاينين باي فار في امريكا. الامريكان عندهم 8133 طن ديال الذهب، الالمان موراها 3359، ايطاليا 2452، فرنسا 2436، عاد روسيا 2292، هادو اخر الارقام، والصين 1948 طن. دابا باش تعاود تعمر الخزائن ديالها خاصها ترجع للجولد ستاندارد. الا رجعنا للنظام العالمي القديم عاوتاني اكبر مصدر في العالم هو اللي غيكون عنده اكبر خزائن ديال الذهب في العالم. وحاليا الاخوان شكون هو اهم واكبر مصدر في العالم واللي غادي يهلك كاع المنافسين ديالو؟ هو الصين.
وامريكان ما عمرها غتقبل بهادشي. واش روسيا والصين متفقين؟ كلشي كيقول نهار على نهار كيتبين انهم متفقين وشي كيساند في شي وباغيين يطيحوا امريكان، والطريقه الوحيده باش يطيحوها خصهم يحيدوا لها الدولار، هو اقوى سلاح عندها، اقوى من النووي. هاد القضيه ما عمر امريكان تقدر تسمح بها، والا مشاو تضربوها في هاد القضيه سور ديك الساعه ما كاينش شك الاخوان لا يمكن لا هادي غتنوض حرب عالميه ثالثه. الا قاسوا لها الدولار امريكان غادي تهجم، حيت ما كاينش صعود سلمي ديال قوه عالميه، ضروري من الدم، ضروري من الحرب. نتمنى تكون عجباتكم هاد الحلقه الاخوان تكنيك، نتمنى كلشي يكون استفاد. خليو لي في لي كومونتير واش الناس كلشي كيجيهم التفسير واضح، حيت هادشي كلشي خصو يفهم. جميع المغاربه الاخوان خصهم يعرفوا شنو طاري في العالم، خصو يعرفوا العالم منين جاي وفين غادي. خليو لي الاراء ديالكم في لي كومونتير، اللي عنده معلومات زايدين يضيفهم مرحبا بجميع الاراء في لي كومونتير باحترام. نتمنى تكون عجباتكم لا فيديو.